مرحبا بكم في عدد جديد من سويت اند فاين، اللي في كل مرة نقدم لكم تحلية مخففة. الوصفة تاع اليوم هي بانكيك دوبل شوكولا. أول حاجة نجيبوا الموز تاعنا، بعد ما كنا قشرناه نقطعوه دوائر دوائر ونحطوه في خلاط كهربائي. نزيدوا له كمية من الشوفان ونضيفوا له البيض ونفرغوا عليه مباشرة كمية من الحليب. نزيدوا له شوية تاع الكاكاو، رشة تاع الملح وبيكربونات الصوديوم. نخلطوا مباشرة كل شيء مع بعضاه البضع ثواني باش تمتزج كل المكونات مع بعضها البعض. نجيبوا المقلة تاعنا ونحطوها فوق النار ونجيبوا الخليط ديالنا. نشكلوا دوائر بواسطة الغراف ونحطوا رقائق الشوكولاتة كما راكم تشوفوا على هذا الخليط اللي حطيناه فوق المقلة، ونغطوهم مرة أخرى بشوية عجينة. نخلوهم يطيبوا شوية ونعاودوا نقلبوهم. في الأخير يتقدموا مع شوية العسل وشوية تاع الفواكه من اختياركم، ونقول لكم شهية طيبة، وإلى اللقاء في وصفة أخرى وتحلية جديدة. أكوا فاين، أجود ما في الطبيعة.